عائشة بن عروة بن الزبير أنه سمع عروة بن الزبير قالت عائشة رضي الله تعالى عنها سأل أناس النبي صلى الله عليه وسلم عن القرآن فقال إنهم ليسوا بشيء فقالوا يا رسول الله فإنهم يحدثون بشيء يكون حقا فقال النبي صلى الله عليه وسلم تلك الكلمة من الحق يكتبها الجني ويقدرها في أذن بنيه كقرقرة الزجاجة فيحطون فيه أكثر من 100 كذبة. وبه قال حدثنا أبو النعمان قال حدثنا مهدي بن ميمون قال سمعت محمد بن سيرين يحدث عن معبد بن سيرين عن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال يخرج ناس من قبل المسجد ويقرؤون القرآن لا يجاوز تراقيهم يمرقون من الدين كما يمرق السهم من الرمية ثم لا يعودون فيه حتى يعود السهم إلى قوته. قيل ما سيماهم قال سيماهم التعليم أو قال التسبيح.